دريم لون تطبيق للقروض الشخصية في مصر، محمله أكتر من 10,000 شخص. تقدر يديك كارد لحد 50,000 جنيه. لما تحمل التطبيق وتسجل تسجيل دخول، هيطلب منك بياناتك الشخصية، جهات الاتصال اللي عندك كلها عشان يبقى ماسكك من زورك، وبعد كده صورك وفيديوهاتك، وبعد كده جهات المعلومات المصرفية اللي هي المحفظة الإلكترونية، أو لو ليك أي حساب. وبعد كده يقولك صورة مباشرة ليك أو صورة سيلفي لحضرتك. وبعد كده جهات معلومات جهات التواصل الاجتماعي يعني ياخدها كلها. وبعد كده بتطلب الكارد منه ويقولك هتحصل الكارد خلال دقائق. خلال دقائق بيرد عليك بيقولك حضرتك غير مؤهل للكارد، تم رفض طلب الكارد بتاعك. هو في الوقت ده بيبقى خد منك كل المعلومات الشخصية والصور والفيديوهات وجهات الاتصال بتاعتك. ولو حاولت تتكلم او تكتر، ممكن يتصل باهلك او بنسايبك او بمديرك في الشغل ويهددك. طبعا انت مش عارف البنات دي كلها راحت فين ولا فارقة معاك، صح؟ بس لما في راجل يخش على تطبيق شات في مرة من المرات فيلاقي ان المعلومات دي كلها بتاعته اللي اتاخدت من موبايله موجودة على تطبيق شات حقير لمراته او لبنته او لاي حد، هيندم اشد الندم ان هو قدم على قرض في تطبيقات زي كده. لو ما كنتش اعرف المعلومات دي وعرفتها من خلالي، شير ولايك وسبسكرايب. حذر خيرك، القروض ربا وحرام، وعرضك اكبر حرام.